صباح المطر والنار والدله الرسلان، صباح القبال السمح والخاطر الراضي، صباح الرفيق اللي جئته وانا زعلان، تلاشت جميع همومي وطابت امراضي. رفيقك يصير اخوك مره تقول اخوان، اذا صرت عن بعض المشاريع متغاضي. ترى الوحده تخلي حياتك بدون الوان، ولو اكثر العربان سذاب واخواضي. ومن يحاضي ويهتم ويحب مهما كان يبي يلقى من يهتم ويحب ويحاضي.